حبي منور قلبي. اللفانه، كيف تينا اللفانه؟ يا عمري، شلونك انت؟ شو اخبارك يا روحي؟ الحمد لله، ربي يحفظك الحبيبة. من الاجواء وبس. نان والنجم حيبره يجنن، اي سوري من العراق وعايش في السويد. الله يكبر بيك، كل الحب لما تحياتي. شنو قلتي؟ حبيبي حبيبي. شنو قلتي لي ما هذا بعد؟ اي سوري، اي سوري من السويد. اي سوري، تحياتي لك. يا شرفين اي سوري. اهلا وسهلا. الله يسلمك. هنا الاجواء عندك احد لو نجيب احد ويانا؟ اللي بغيتو جيبوا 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 توما، جيبوا توما، نولع الدنيا. المهم نولع الدنيا لما يلا نولع الدنيا اليوم. يعني نولع. شنو يغني؟ عندنا احد ويانا؟ تحياتي. جيب لنا احد من يمك ابرا، جيب احد. من عندي نجيب احد انا؟ احسن، اي من يمك احسن. اليوم الحد ياك. يلا يلا. موجود الخير، موجود الخير، ما تخممش. موجود الخير. وجودك والله، وجودك يا قلبي. والله العظيم الخير موجود. يغني راي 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 جزائري. يعني تدري الصوت يعني تدري هو number 1 بالتيك توك حبيبتي، مو اي واحد صاعد ترى. ابرا ابرا هذا راح اسوي اغنية وياه. يعني اجي للمغرب للجزائر، اجي ما عندي مشكلة. الله الله عليك. والله اجيك. والله تنور لي الدنيا لما كتعرف. نخلي احلى ذكرى، احلى ذكرى نخليها في التيك توك. والله يا عمري يا حبيبي. هو مغربي ولا جزائري؟ لا مغربي. مغربي وانا وروحي جزائرية وكله يعني كله مخلط مع بعضيته. مغربي okay. وصديقي ياسر. عليك ياسر. تحياتي. ابرا حبيبي. تحياتي ياسر حبيبي، صديقتي الفنانة مها العراقية، كل الحب. الله يحفظك. قل لي كنت تقول لي شيء. حبيبي والله منور ياسر. يا سوري، هلا والله. اي سوري، تحياتي. اي سوري يا ابرا، بعد اذنك بس ابرا، بعد اذنك. المها اضفتك، اي سوري اضفتك. ها الله على راسي والله. مرحبا. وانا يا ابرا جدا عجل، بمر عيادة اسنان بس. يلا. هو في نيويورك، هو في نيويورك. لا عنده ضوء. تحياتي تحياتي اخي ياسر، اشوفك على قلبي و thank you very much، thank you very much. Ciao ciao brother. هذا صديقي ياسر في نيويورك الان في امريكا. وقيلا عنده شي حاجة. احنا ما نريد نجيب اي واحد صعده، يعني صعدنا واحد top. Top اكيد اكيد، كل شيء top ويانا. كاين غير المليح. اطو اطو لا تسلم. بس اطلب من عنده اغنية يغنيها الي. خلي هو يغني يسوي اجواء الحلوة. يعني ما اقدر اطلب منه اغنية؟ ما اقدر اطلب منه اغنية؟ عادي عادي. انا اجيب لكم دابا شي حاجة، شي حاجة هذا شي حاجة. يا سلام. القيادة يمك يا ابره، القيادة يمك. والله يحفظك لي يا فنانتنا الغالية. هذا غنجيب عشق الممنوع. هذا نجيب لك، هذا top، هذا فنان، هذا اي حاجة تحكمي عليه يسويها. نتشرف نتشرف. اي سوري عوف الطلبات هسه، خليكي شوي خسه يغني كل شيء هو. عراقي. ما راح يغني هاي الاغنية، هاي الاغنية ما راح يعرف يغنيها يمكن. شنو؟ هادشي هذا صح، شمتو بينا صح. عوف ال comment، عوف الكومنتات، عوف الكومنتات هسه. عوف. Okay. لا لا، هاي الاغنية كلش احبها، اسمها عشق الممنوع، جزائرية مغربية، كلش تخبر. يضحك. ليش يضحك؟ يعني دابا شنو واقع لك تخربق، واقع لك شوية ديك، ما تديش ديك الشيء هذاك. دابا حنا غنجيبوا رابع. حاول ما حاول مها، حاول تجيب لنا شي واحد رابع. انا بغيت نحاول كلشي كيلعب جولات عندي هنايا والو. يلا okay. المشكلة نجيب لنا احد بخير ويانا، ما نجيب لنا واحد نصعده وياك. الله عليك يا مها، والله العظيم كل الحب. والله انت احنا نقول بحكينا العراقي نقول انت ثقيل، نجيب ويانا مثلك، ما نجيب اي واحد نصعده ويانا. هذه الهضرة، هذه الهضرة والله العظيم العيس ما نفتش. والله انت عزيز وغالي، ما يدري اي واحد يصعد. تعال نصعد ثلاثي، خلينا نصعد ثلاثي وبعدين نجيب لنا احد. يلا ماشي. لحد ما شفت احد يعني okay بصراحة. يلا انا اجيب المغرب حبايبي، اهل المغرب. هذه فكرة. يلا مشتو اصدقائي، يلا نلعبوا الجولة هذيك تعرف. يلا الدراري اهل المغرب، نورتوا حبايبي اهل المغرب. راح نسمع هسه راي المغربي. يلا مين حتسمعينا شيء؟ انت لسه مش شايف حاجة. مغربي اليوم. ايه، لابسين مغربي والله. هاي من المغرب، رحت اليوم حتى أنا القرية من المغرب. المغربية اللي في دبي، جبت هذا اللبس. إبرة راي فنان كبير حلو، يلا نتشرف به هسه نسمعه. بقول لك okay number 1. لا، ما كاينش بداك الشيء. يلا إبرا إبرا إبرا، ال live هسه يشوفوني يصعد. لا نجيبوا العز، يلا فين يلا دري جا ولا جيبوا بالعز، يلا خلي داك الشيء هيداك، جيب العز. شعب المغرب، أهل المغرب. بقول لك بالمغرب لا تستغرب. كتهضري المغربية؟ ويا اي احلى ما هو يا فنانتي الغالية. Siento que ya llegó la hora que dentro de un momento te alejarás al fin. Quiero que tus ojos me miren y que siempre recuerde el amor que te di. Yeah. Solo me queda la esperanza que como el viento al humo da parte ya de aquí. Yeah. Pudo quererme, no comprendo por qué nací así. Es que me guarda mi llada, nada me importa, todo tiene su fin. Ay, oh. Liparao, quisiera que ese día al recordar comprendo todo esto que te di. Y yo solo me queda la esperanza que como el viento al humo da parte ya de aquí. Mahati, Mahati, yeah. Pudo quererme, no comprendo por qué no he sido así. Es que me guarda mi nada, nada me importa, todo tiene su fin. Vamos, chiquillos. وغير روحي وانساني، ما هو بيديك ولا بيدي المكتوب فرقنا. وغير روحي وانساني، ما هو بيديك ولا بيدي المكتوب فرقنا. وغير روحي وانساني يا عمري وانساني، انا معايا وإلا تلاقينا شي مرة وجات عينيك في عينيا وما تفاهمناش، وما تقوليش خلاني، قولي زمان هو المكتوب يفرقنا. وغير روحي. روحي ونسيني ويا عمري وسادي رديفة هي خايفة تليفون طاغي مانيش والفة. non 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 non. ما بغيتك بزاف وراكي عارفة لا بك شحال تلفة. non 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 non. تيرارايا. حيك حيك، اريد عراقي عراقي اريد. دمع عيوني. سمعتي من يغني ضحى بيا؟ كل الحب. اغني لك شويه، انت ما سامع صوتي، اغني لك شويه. الله شويه. يا ودي، والله العظيم اتشرف معها، والله العظيم كل الحب. اغني لك أتشرف. شويه بس بدون، انا ما عندي اشياء مكبرات صوتيه. اكيد. okay؟ اكيد اللمه مرحبا. اغني لك موال عراقي وادخل يا باغنيه بسيطه، okay؟ با با با، على راسي على راسي يا مها. طبعا بلهجتنا العراقيه. انت صوتي يجنن يخبل لا يعلى عليك. الله يكبرك. انت بالعكس. انا اشوف بيك الشاب خالد، انا شاب خالد كلش احبه. الله انت يحفظك، الله خليفته يحفظك. ان شاء الله. والنعم أقوى منا. والنعم، هذا الله يعني يكبرك. هذا كل يعني الحب إلك. كانسان اقول هذا هذا فخر. الشيء واضح، يعني ما شاء الله صوتك وادائك الله واخلاقك يكبرك. الله سابقه يحفظك صوتك، يا مها. اخلاقك جدا عاليه. الله يحفظك يا مها، وانتينا احلى، وانا من اول مره تشرفت بك فدوى والله العظيم. القلب، حبيبي. ويعيشوا ناس العراق والله العظيم انا يا عمري. والنعم على اللمه، كل الحب الك والله العظيم. فدوى لقلبك. يا دنيا لا تعذبيني ايوه. واللي بيها مكفيني يا إبرة الغربة. حبايبي أهل المغرب نورتوني وأكيد ما يا جيش إبرة. وحدي ما أندل مدلل، هذا محبوبي مدلل، عايل ما انت عايل، حظي وياك المايل، لو عدينا الخساير انت اول من يزعل مدلل، هذا محبوبي مدلل. هاي لعيونك يا إبرة. الله عليك يا اللمه، والله العظيم كل الحب. الحب لك. حبايبي أنا عراقية بس أعيش بالسويد، السويد. تبارك الله صار عليك من 19 القلب. بالسويد. صراحه 19 سنة اللي غتجي بالسويد. ان شاء الله المغرب والله العظيم عزيز. الف مرحبا بك ان شاء الله، نلتقي عندي في الاستوديو اللمه. ان شاء الله لازم اجيك نسجل اغنيه مع أكيد. بعض. قولي له خلي يغني أغنيتي عشق الممنوع. ما ادري كيف هو. انا اختم الجوله بمها باغنيه يلا. أنت بس عراقية قولي أكيد. له. يلا من يلا. نعطيها اهداء لشعب العراق، كل يلا. الحب دائما. حيك حيك، الحب الكبير. قولوا له روحوا قولوا له عشق الممنوع خلي يغني. غني اغنيه عراقيه هو سمعت. سامعين أغاني عراقية، نريد مغربي. ما يخالف ما يخالف. عراقي. جيش إبرة روحوا قولوا له أي سوري تريد تسمع أغنية العشق الممنوع، روحوا كتبوا له. يسمع. ايوه. والله ما يسوى أعيش الدنيا دونك، لا ولا تسوى حياتي بهالوجود، دامك انت اللي كيف بصبر عالبعاد وكيف بنذر هالورود، عالبعاد وكيف بنذر هالورود. ما وعدت انك تقاص من المحبة، تبقى لي حبك ولدروبي ديال، بس اسعف الموت كانك رب وارحم، حسبي الله وحده نعم الوكيل، حسبي الله وحده. ونعم الوكيل. ضحى بي لا صدقة يا قوية، جبت عمري ضحينا خلي عافني وجزى دلالية بالأذية، صدقها يا قوية. أول مرة جت فرصة على الأوطان، طار الباب عاف الشوق، راح ويا الهوى العالي، لأن مني طلع مخنوق، صرت مالوم صرت مالوم. إلى هنا وتنتهي حشرتهم البوح الباء، ما ضل بعاد أبد أبد، كل من طلع ما يسوى، والعافني هو الخصر فضل علي سوى، والفوق الفوق يظل ترى ما جوا. شكرا. حيك صوتك وحي يا ربي للعالمية إن شاء الله، إلى العالمية. شكرا جزيلا. لا نقدر غير العالمية من أوبا. الله يكبر بك. ما تهلا لي في راسك، وفي اي ساعة انا موجودا لما. تحياتي ليك والشعب العراق كل الحب، تحياتي ايسومي، تحياتي لك، تشرفنا كل الحب. السلام عليكم اصدقائي، كل الحب. تشاو تشاو تشاو. على راسك. ماكو ما اريد ارجع، ما قالت له ما اريد ارجع. شوف ترى ابره number 1 في التيك توك، كلهم دا يقول حتى المتابعين دا يقولون اطلبيها اطلبيها الاغنية. يعني اكو شغله انه اني هو جاي اعرف شنو هو من نوع كلش يحبني. هاي ثاني جولة اصعد وياه من كنت بلندن، احساس بعد مرة وياه. بس هو يعني تدري يعني اول ما طب التيك توك يعني تدري ايش قد عنده بال live بس اللي داخلين عنده؟ لا احساس فظيع، 3000 داخلين عنده بس اللي عنده هيك. شلون هسه 128 صار من يمه، و live ه كله بالملايين طبوله ما شاء الله عليه. بس انا عرفتني علي وحده لبنانية وصعدت يا كنت بلندن، هاي ثاني مرة اصعد يا ما اريد الح وياه. وهاي اول مرة اني حتى بالغنى ما مغنيه قبل، يعني ما غنيت بس على كيف. انا من مخمخ اجيب لك ناس، ترى اجيب لك اشياء level ات، ما اجيب اي حدا صعده وياي ترى، مع احتراماتي الموجودين ذولا اصعدهم. انا عندي فنانين نجوم، اصعد يا ناس هيجي انت يعجبك تسولف، يعجبك تحكي وياهم. حبايبي اهل المغرب نورتوني حبايبي، وجيش ابرا نورتوا قلبي انتوا. احساس ما بعرف صار عندي قشعريره صراحة، خصوصا من غنى اسباني وبعدين قلب على المغربي. هو يعني ابره احساس wow، حلو حلو احساسه. وهو اخلاق، شوفي انسان يمتلك اخلاق، قمة الاخلاق. يعني اكو فنان هسه مع احتراماتي كم واحد بال live ات صعد حساباتهم وكذا، وهم اصدقاء ويعرفوني وممكن دعمتهم اني، من ادز لهم طلب يغلس ما يطب. صح. بس انت كفنان، انا كفنانه اقدم منك، اشهر منك، من انت بعدك ما تعرف شنو الفن، انا فنانة ونجمه ومعروفة من ذاك الوقت. صح. من اذا ما احترامات ال live ات صعدتكم. خلينا نسولف موضوع مهم جدا على التواضع الفنان. تعال بعدين ماكو احد، ما لقيت احد. شوف التواضع لا رفعه الفنان اذا ما يكون متواضع. شوف هسه هو شخص صعدت وياه جابته وحده، قالت لها فنانة عراقية، احتار شو يحكي وش يقول، فنانة ويغني على اسم وكذا، وهو ما شاء الله عليه يعني مع احتراماتي number 1 بالتيك توك، ما محتاج لي، لا محتاج دعم ولا محتاج شيء من عندي، بس هو ذوق ومحترم. احنا ربعنا يعرفك فنان وتضيفه، عرفت شلون؟ ونفس الوقت حرف ال S واربع حيات، عرفت شلون؟ يعرفك انت منو ويغلس. صح. قال لي هو هسه قدامي، قال لي اي وقت تردين اجي. شوف ايش قد محترم. نعم زين، يقولون واعر بزاف صراحة، احساسه واخلاقه ما شاء الله عليه. يعني الانسان الفنان بالنهاية. تواضع. بالنهاية شوف شلون كسب. قال تجين للمغرب بالاستوديو مالتي. طبعا انا حاطه بالي اسجل، وفعلا اروح المغرب اسجل وياه. يا عيني الله يحييك سيفور، فدوى قلبك. يعني الانسان ذوق، تجي انسان اذا ما يكون، حتى لو انت معروف، لازم انت ويا العالم كلها. شوف هسه انا من افتح لايفات كل الكومنتات اجاوب عليها، حتى السيئه، انه انا اجاوبه بطريقته انه هو يسيء لي، بس انا اجاوب باحترام وياه. ما يخالف، اقول يجوز فكره. نوركم اهل المغرب، والله انتم المغرب نموت عليكم. صراحة انا اليوم كنت بالقريه المغربيه، اخذت عندي ازياء، يمكن كنتور، احنا نسميه كنتور، الكبت او الخزانه، يمكن كل اشياء مغربيه. طنجة اكيد يا عمري يا حياتي، فديتكم. قمر شلال حبيبتي منوره. المهم احنا الفنان تواضع، انت من تدز شخص، دز له طلب، والله من اول مره. طب من اول، قلت لك حجيب لك فنان يخبل، دزيت له من اول مره، من صار تقريبا من 20 يوم اخر مرة كنت بلندن، من صعد وغنى وضحكنا وسولفنا وما ادري شنو. زين، اكو شيء اسمه احترام، اكو شيء اسمه انسان. فنيا اكبر من عمرك، فنيا المفروض انت من فنان يدز لك اكو احترام له. عرفت شلون؟ هنا أنا مع احتراماتي اللي هو الشهرة او يعني ما حتى ما مشهورين هم، انت حتى انا هسه بالنسبة لي ما اقدر اصعد مع وردتين، ما اقدر اصعد اي احد. يعني ساعات انت يجيك واحد ما يتجاوز او يقول حكايه. يعني انت ايش قد متحفظ بصعودك وياي، لا تخاف من صعودك وياي ابدا، طول انا موجوده. انا اعرف الناس اللي اجيبهم. ابدا، الناس اللي اجيبهم وما طول اني موجودة بال live، يقول لي انت جيبي، لا تجيبين احد، يعني جيبي من طرفك اكثر شيء. زين، بالعكس الفنان كلامه طيب يا العالم، ترى هذا اللي يبقى. والله من اول ما ابريل. الجمهور ده يطالب يا من فديتك تغنين. اي والله صحيح، والله احنا حبيناه من اول مقاطع اللي طلعت. سام مستحيل، يعني wow صراحة. ليش قلت اريد اسمع اغنية عشق الممنوع؟ لانه هاي الاغنية كلش مرة ثانية نطلبه نجيبه. هاي حياكم الله، شكرا شكرا قلبي. والله ان شاء الله، اكيد اكيد 1,000,000% من احساسها حلو، هالاغنية كلش حساسة. واحساس حنزل هذا المقطع، حانشر مقاطع اللي هو ويانا بيهن. يغني كلش حلو. ثلاثة ترند هو، يعني ترى ما شاء الله عليه. شوف اني احب صوته واحب اخلاقه، تواضعه وبساطته هاي الحلوه. ترى كلهم هيك، حتى الشاب خالد، شاب خالد يخبل، شوف وجهه، ابتسامته، وهو عالمي. ليش انا قلت له يدك عالمي؟ يعني هو فعلا يستحق يكون عالمي. مبين انه هو ما ماخذ دائما. مبين ما ماخذ فرصته بالمغرب، ما ماخذ فرصة مالته بالمغرب، يعني جزء بس على التيك توك هو. نو يا حبيبتي، جاي شوف التعليقات عليه شلون. يعني غني بالتلفزيون، عنده فيديو كليبات وهيجي. عندهم معروف، هو معروف عندهم بالمغرب. okay. مليون هلا والله، تسلم يا ربي، والله. المغرب المغرب حبايبي، نورتوا. تسلم يا عمري، كلامك الحلو. المغرب شنو راح نخسر؟ ناسنا. زهير حبيبي، thank you، merci. وفاكم والمغرب ناسها، اني عندي صديقات مغربيات جدا وفيين بالصداقات. وعندهم وقفات حلوه. لو حبوا شخص يبكون دم عليه. بالله العظيم، والله والله. تتذكر المغربيات اللي كانن بالسويد؟ صديقاتك تتذكرهن مغربيات؟ فدوى القلب والله. نبراس. والله انا خليتكم، أنا من متابعيكم حبايبي والله. okay، حفوت اشوف ساعة ساعة، يعني صار عندي فضول افوت واشوف اغاني. لا مقاطع عنده، من اول مقطع نزل له صار ترند وطن عربي ابرا. لانه ابرا. لانه ابرا. لانه احساسه كلش اول ما صعد يغني ويجي حركاته ويجي كان فشي. يعني شوفي، دائما النجاح التيك توك من ينجح واحد بي ما ينجح اي واحد. لو يكون فنان حقيقي حقيقي صح 100%، لو حشا سامع عنده حشا حشا حشا، تفاهات تفاهات تفاهات، ينجح بالتفاهات. وكل واحد له character خاص، عبارة على مسرح نعتبر التيك توك، واحد character خاص له بيه. والله يعني كل واحد له كاريزما، له اسلوب، له كلام الناس تحبه عليه. حياك محمد. زهير، شكرا يا عمري. حيك علي البحار، حيك حيك. وينك يا علي؟ مو ادز لك بسيطة عليوي، عليوي بسيطة. ماروكو يا عمري. لا لا عادي قلبي، مو مشكلة عيوني. كنهضر المغربية شوية. هاي لولو، جتي لولو. شوية كنهضر المغربية. لولو.